بس قبل ما ابدأ الفيديو حابب اعرفك يا صديقي ان رجعت لك بالحكاية الكاملة لكانجو وميا اللي المدرسة اجبرتهم انهم يعيشوا في بيت واحد كأنهم زوجين. تاني يوم بنشوف ميا وهي بتحضر الفطار وكانج بيبدأ ياكل. بعدها ميا بتسأله هي الشباب بتحب ايه في البنات يقدروا يعرفوا منها انهم هيبقوا زوجين سعيدين في المستقبل. فكانج بيستغرب وبيسألها للسؤال ده فبتقوله فضول جاوب، فمش بيرد عليها وبياكل، ولكن ميا بتبعد عنه الاكل وبتقوله جاوب الاول. فبيبص على الاكل. ايوه يا صديقي بيبص على الاكل وبيقول لها الاكل لو الشخص عنده فتاة جميلة مميزة رائعة بتعمل له أكل فهو أكيد هيعشقها ويقع في حبها وتقدر تسرق قلبه. فميا بتفرح جدا وبتقرب منه وبتقرصه من وشه وبتقول له شكرا يا عزيزي. بعد كده كانجو وميا بيرجعوا من السوق بعد ما جابوا الطلبات اللي هم محتاجينها وكانجو وميا بيبدأوا يعملوا الأكل في المطبخ سويا وبيقضوا وقت ممتع. وطبعا التايمر يا صديقي بيزيد وهو ده المطلوب. بعدها ميا بتجهز أطعمة كتيرة لكانج، فكانج بيستغرب وبيقول لها ليه كل الأكل ده؟ فبتعرفه إن هي ما تعرفش عنه هو بيحب أكل إيه، فعشان كده هي عملت أكبر ممكن من الأنواع الطعام علشان تعرف ذوقه وتعمل له اللي هو بيحبه. فبيفرح جدا وبيبدأ ياكل. تاني يوم في المدرسة بطلنا بيكون فرحان جدا لأن ميا عملت له بوكس للطعام. أما صديقه اللي قاعد جنبه يا عيني بيكون قاعد بياكل في قرصة الشريك بتاعه اداهاله، وصديقه بيقول له يا ابن المحظوظة من الواضح ان ميا بتهتم بيك. فبيفتكر في الصباح لما ميا عرضت عليه انه ياخد بعض المشروبات او السناكس عشان يسلي نفسه وكانت لطيفة جدا ورائعة. بعد كده كانج بيقول لصديقه هي بتهتم بيا علشان التايمر يرتفع لاكتر والاقل. في الوقت ده ميا بتيجي وبتقول له يعني ايه الاكل بتاعي مش حلو؟ فبيقول لها لا كويس. فبتقول له بس؟ فبيقول لها جميل. فبتقول له بس، وبيقعدوا يتخانقوا مع بعض. فصديقه بيكون مش فاهم هو ايه اللي بيحصل وبيقول من الواضح اني هشاهد قصة حب من البداية. وتاني يوم كانج بيصحى من النوم بيلاقي ميا بتعمل له اكل فبيفرح جدا باهتمامها وبيقول لها صباح الخير. فبتقول له صباح الخير يا عزيزي. في الوقت ده صوت معدة بطننا بتعمل صوت وده دليل انه جعان. فبتقول له افتح بقك وبتكون عايزة تأكله من الطعام من ايديها. فكانج بيتكسف ولكن بياكل من ايديها وبيقول لها لذيذ جدا. بعد كده كانج بيسأل نفسه وبيقول ميا لطيفة جدا كمان هي بتهتم بيا، اتمنى انها تكون زوجتي الحقيقية اللي انا هعيش معاها للابد ما تكونش مجرد مزيفة. بعد كده ميا بتحضر صندوق الاكل اللي كانج هياخده معاه للمدرسة فبيكون فرحان جدا وبيجهز نفسه علشان يروح، ولكن ميا بتوقفه وبتعرفه ان هما متجوزين فالمفروض تهتم بيه وبتطلب منه انه يحضنها قبل ما يذهب. فكانج بيتوتر جدا وبيقول لها هو انت محتاجة اهتمام؟ فبتعرفه ان هي محتاجة اهتمام منه. فكانج بيتوتر زيادة وبيقرب من ميا، ولكن مرة واحدة الباب يا صديقي بيخبط. فكانج بيروح يفتح وبيستغرب لما بيلاقي ميمي جت في الوقت ده، وميمي بتعتذر منهم لانها جت في وقت غير مناسب وبتقدم لكانج الحلويات المفضلة عنده لانها عارفة عنه كل شيء وكل حاجة كانج بيحبها ميمي عارفاها، وبتكون قاصدة تقول كده قدام ميا وبتكون عايزة تقرب من كانج. فميا بتاخد بالها وبتزعل. بعد كده ميا بتاخد بالها من صندوق الاكل اللي ميا عاملاه لكانج فبتتضايق لانها بتهتم بحبيبها. بعدها بتسيبها وبتمشي وبنشوف ميمي وهي ماشية وبتقول من الواضح ان الفتاة ديت هتسرق حبيبي مني، ولكن مستحيل كانج ليا انا وبس. بعد كده كانج بيخلص اكل بيبص على ميا بيلاقيها بص الحلويات بتاعت ميا وبتكون حزينة. فكانج بيسألها مالها؟ فبتقول له من الواضح ان ميمي عارفة عنك كل شيء. فبيقول لها اكيد هي صديقة الطفولة والحب الاول. فبتتضايق اكتر وبتقول من الواضح ان انا فاشلة مش عارفة اعمل ليك اي شيء مفيد. فكانج بيتصدم وبيقول لها لا اكيد على فكرة انت كلك مميزات ورائعة، انت فتاة مميزة وجميلة، وبيفضل يوصف في جمالها. فميا بتكون ساكتة وحزينة. فكانج بيعرفها
بيعرفها ان اي شخص يتمنى انها تكون حبيبته او زوجته، لانها كل مواصفات الزوجة المثالية فيها هي رائعة ومثيرة وجميلة. وبعدها كانجي بيستوعب اللي هو قاله وبيتصدم، لانه المفروض ما كانش يقول كده، وبيقول لها انا اسف، وبيتخيل انهم بيقضوا وقت ممتع. ولكن ميا بتتعصب وبتقوله انت كذاب، وبتقرب منه وبتقوله هو انت فكرت اننا نفعلها يوم من الايام؟ فكانجي بيتوتر وبيقول لها قصدك ايه؟ فبتقرب منه اكتر، فكانجي بيتوتر ونبضات قلبه بتبدا تتزايد. ولكن ميا بتقوله ما دام انت دي امنيتك فانا هحققها ليك، وبتبدا تشلح يا صديقي وتقرب من كانج. فكانج بيكون مصدوم ومش عارف يتصرف ازاي لانه ممكن يضعف، ولكن بيفتكر ميا وانها لطيفة وجميلة وانه كده هيفهم بالسوء. فبيقوم وبيوقفها وبيقول لها انا اسف، ما اقدرش اعمل كده، انت لازم تعملي كده مع الشخص اللي انت بتحبيه، انا اسف. فميا بتتضايق اكتر وبتقوله من الواضح انك لسه بتحب ميمي. فبيحاول يشرح لها ولكن هي بتتعصب وبتبعد عنه وبتقوله خلاص خلينا ننهي تمثيلية الزوجين المثاليين. ومن بعدها يا صديقي ابطالنا بيبداوا يتجاهلوا بعض ولا كأنهم يعرفوا بعض اساسا، ومش بيتقابلوا حتى في البيت، وكل واحد بيتجاهل التاني. فكانجي بيكون متضايق وبيحاول يكلمها ولكن مش بتديله اي فرصة. وطبعا التايمر بيقل بالسوق يا صديقي لحد في يوم عرض نتيجة الشهر، وروكي وميمي بيكونوا فرحانين جدا لان مرتبتهم ارتفعت وبقوا في المرتبة ال15. ولكن ميمي بتكون متضايقة لما بتلاقي كانج وميا رجعوا للمرتبة 72، وده اكيد فيه مشكلة بينهم. في الوقت ده كانج بيكون مش مهتم، فصديقه بيجي وبيسأله على اللي حصل بينه وبين ميا لان التايمر بتاعه قل جدا. فكانج مش بيرد عليه وبيمشي، ولكن بيلاقي في وشه ميمي وبتطلب منه انهم يتكلموا سويا. فبيشوف انها لطيفة جدا ومش بيقدر يرفض ولا يقاوم جمالها وبيوافق. بعدها بيطلعوا سطوح المدرسة وميمي بتكون فرحانة جدا لان الجو حلو. وبعدها بتسأل كانج ايه المشكلة اللي حاصلة بينه وبين ميا، فمش بيحكي لها على اللي حصل وبيعرفها ان هما مش متفاهمين مع بعض. فبتعرفه ان هو لازم يتفاهم معاها علشان يقدر يتخرج من المدرسة، وهذا مجرد اختبار والمفروض يتعامل معاها. وبتعرفه ان لو كل الاشخاص اتخلوا عنه فهي مستحيل تتخلى عنه وهتفضل جنبه صديقة الطفولة. فبيفرح جدا من كلامها. وغير كده اصلا كانج بيكون مشتاق لميا يا صديقي. بعدها بيرجع البيت وبيقرر انه يصالح ميا وبيخبط على اوضتها، فبتفتح له وبترجع تقعد على السرير وبتلعب بالموبايل ومش مهتمية. فبيعتذر منها لانه رفضها وانه المفروض ما كانش يرفضها بالطريقة ديت. فبتتكسف وبتغطي وشها بالملاية وبتعرفه ان هو مفروض ما كانش يتعامل معاها كده ويرفضها بالطريقة ديت لانها برضو فتاة وانها مفروض ما تترفضش. فبيعتذر منها وبيعرفها انه هو مستحيل يتخلى عنها لان هي مميزة جدا بالنسبة له. فبتتكسف اكتر وبتزعقله وبتقوله اسكت، ولكن هو بيقرب منها وبيعرفها ان هو عايز المساحة بينهم تقرب مش تبعد. هو حاسس بشعور مختلف معاها، عايز يفضل معاها ويتعرف عليها اكتر، ما يعرفش ليه هو منجذب ليها وايه السبب، بس هو عايز يفضل معاها وبيطلب منها انها تعامله كأنهم زوجين زي الاول. فميا اول ما بتسمع الكلام ده بتتأثر جدا وبتتكسف وبتعرفه ان هي كمان منجذبة ليه وعايزة تهتم بيه وعايزة تتعرف عليه اكتر. فكانج بيتوتر وبيقرب منها علشان يقبلها، ولكن مرة واحدة بيلاقي ايده في وشه. فميا بتضحك عليه وبتعرفه ان هي كانت بتمثل علشان تقدر ترجع التايمر في الارتفاع من تاني، وبتقعد تضحك عليه. فكانج بيتصدم وميا بتقوله اهلا بيك يا زوجي العزيز. فبيتعصب منها ولكن بيقول لها تمام. بعد كده ميا بتكون قاعدة لوحدها وبتكون قاعدة بتفكر في كلامها وبتقول فعلا انا مهتمية بكانج، حاسة اني وقعت في حبه حقيقي. وتاني يوم في المدرسة بنشوف ميا واصدقائها وهم في حصة الرياضة، واصدقائها بيبداوا يتكلموا على الشريك بتاعهم وقد ايه هو لطيف وبيهتموا بيهم. والفتاة ام شعر احمر دي بتكون وقعت في حب شريكها وعايزة تكمل معاه بقية حياتها. فالفتيات بيقعدوا يضحكوا عليها ويغزوها. بعدها بنشوف روكي وهو قاعد بيتألق كصديقي وبيسجل اهداف في كرة السلة. فكانج بيتضايق وبيبص على ميا بيلاقيها بص على روكي وعينيها بتلمع، بيبص على ميمي بيلاقيها هي كمان بص على روكي وعينيها بتلمع. فبيتضايق وبيزعل. بعد كده بنرجع للفتيات وهم قاعدين
قاعدين بيعرفوا ميا ان في اشاعات بتقول ان ميمي لما توصل للمرتبة الايه هتغير الشريك بتاعها وتختار شريك تاني. فميا بتتفاجئ لانها ما كانتش عارفة ان ينفع لما الطلاب يوصلوا للمرتبة ايه يقدروا يغيروا شريكهم، وبتقول في سرها هل هي بتحب كانج. بعدها اصدقائها بيسألوا ميا هل هي كمان هتغير الشريك بتاعها، فبتعرفهم انها مش هتغير الشريك بتاعها اللي هو كانج لانه شخص لطيف جدا وبيتعامل معاها بلطف. فاصدقائها بيتريقوا عليها وبيقولوا لها وانتي وقعتي في حبك وقررتي بعد الاختبار تكملي حياتك مع كانج. فميا بتتعصب وبتقول لهم اسكتوا يا اوغاد. بعدها كانج بيكون حزين جدا لان الشخص اللي هو بيهتم بيه بيهتم بشخص اخر، وبيتخيل ان روكي بطل قومي بيقضي على الشر والشياطين، اما هو جبان بيستخبي. في النهاية ميا وميمي هيروحوا الروكي اما هو هيفضل وحيد بائس. وبعد ما الحصة بتخلص كانج بيكون ماشي وهو حزين، فميمي بتيجي وبتسأله عن سبب حزنه فمش بيرضى يقول لها، فبتعرفه ان هو لازم يهتم بميا علشان يقدر يرفع التايمر ويتخرج. فبيقول لها تمام. بعد كده كانج بيكون متضايق وبيسأل ميمي هل هي هتفضل جنبه، فميمي بتتفاجئ. في الوقت ده بنروح لميا وهي قاعدة بترتب الأغراض في المخزن وبتكون متعصبة جدا. في الوقت ده روكي بيجي وبيدخل المخزن، فميا أول ما بتشوفه بتتوتر جدا وبتخبط في الخزانة وبيكون في صندوق ضخم هيقع على ميا، ولكن روكي بيجري وبينقذها وبيبعدها عن الصندوق وبيقرب منها. فميا بتبص على روكي وبتتأثر جدا وبتبص عليه بكل حب، وبعدها بيسألها هل هي بخير، فبتعرفه ان هي تمام وبيكون قلبها قاعد بينبض بسرعة يا صديقي لان روكي كان قريب منها. وميا بتقول في نفسها مع اني كانج موجود في حياتي وبحس بحبه، ولكن لما بشوف روكي قلبي بينبض بسرعة وكأني لسه بحبه. وبتتشجع وبتسأل روكي هل هو هيفضل مع ميمي للأبد، فبيقول لها من الممكن، هي شخصية لطيفة جدا. فميا بتزعل جدا لان الشخص اللي هي حبته مش بيحبها اصلا وممكن يكون بيحب فتاة تانية، وبتبدأ تعيط. فروكي بياخد باله وبيقرب منها وبيسألها مالها، فبتعرفه ان في شوية تراب دخلوا في عينيها. فبيقرب منها وبيمسك وشها وبيقول لها ركزي معايا. فميا بتتفاجئ. في الوقت ده يا صديقي صديق كانج بيكون بيدور على شيء وبيروح المخزن، فبيتصدم لما بيلاقي روكي بيقبل ميا. وبنرجع لكانج وميمي بتعرفه انها من الممكن لما توصل للمرتبة ايه فهي ممكن تغير شريكها وساعتها هتختاره هو. فكانج بيفرح جدا وبيكون هيعترف لها بحبه، ولكن في الوقت ده صديقه بيجي وبيفضل يزعق ويجري حواليه وبيقول له انا عايزك في موضوع مهم. فكانج بيتضايق وبيمسكه وبيقول له انا مش مهتم امشي. فصديقه بيخاف منه وبيحاول يعرفه ان ميا وروكي. في الوقت ده ميا وروكي بيجوا، فصديقه بيترعب ومش بيقول اي حاجة. في الوقت ده كانج بيبص على ميا بيلاقيها محرجة، فبيشك ان في حاجة حصلت بينهم. وبعدها روكي بياخد ميمي وبيمشوا، فكانج بيكون هيتكلم مع ميا ولكن ميا بتسيبه وهي كمان بتمشي. فبيتضايق وبيحس ان في حاجة حصلت بين روكي وميا. تاني يوم يا صديقي كانج بيكون قاعد بيفكر في ميا واللي كان باين عليها الإحراج وبيكون متضايق جدا. في الوقت ده صديقه بيفضل يلف حواليه وبيكون عايز يعرفه على حاجة، فبيقول له انجز قول. فصديقه بيحكي له على كل حاجة وانه شاف ميا وروكي وهما بيقبلوا بعض في الخزانة، فبيتصدم وبيتضايق ولكن بيبين لصديقه ان هو مش مهتم اصلا ولا فارقة معاه وبيقول له وانا مالي، ولكن في الحقيقة بيكون مصدوم وقلبه اتكسر. بعدها كانج بيرجع للبيت بيلاقي ميا قاعدة على الكنبة ومتضايقة، فبيقرب منها وبيقول لها مالك، هو انا لو كنت روكي كنت هتهتم بيا اكتر. فبتتفاجئ وبتقول له انت ليه بتجيب سيرة روكي دلوقتي؟ فبيتوتر وبيقول لها مفيش حاجة. فبتقول له قول. فبيحكي لها على اللي صديقه شافه وانها قبلت روكي في المخزن وبيكون في منتهى الحزن. فميا بتتفاجئ وبعدها بتقعد تضحك عليه وبتسأله هل هو غيران عليها وبتقعد تضحك. فكانج بيكون محرج وبعدها بتعرفه ميا ان روكي كان بيشلها بعض الغبار اللي كانوا على عينيها يعني ما قبلهاش. فكانج بيكون متفاجئ جدا وبيفرح وبيقول لها تمام. بعدها ميا بتبدأ تعيط
وبتعرفوا ان روكي رفضها وانه بيحب فتاة تانية. فكانجي بيقرب منها وبيقول لها مالك، فبتبعده وبتقول له ارجوك ما تبصش عليا وانا محرجة، ولكن كانج بيقرب منها وبيحضنها وبيطمنها. فميا بتتفاجئ وكانج بيعرفها ان هو هيفضل جنبها للابد، فبتفضل تعيط في حضنه. وبعد كده بالليل كانج بيكون قاعد بيفكر في ميا، فميا بتيجي وبتكون واخده دش وباحسن حال، وكانج اول ما بيشوفها بيلاقيها مثيره ورائعه جدا. بعدها بتجيب ايس كريم من التلاجة وبتقعد جنب بطننا وبتقرب من كانج. فكانج بيتكسف وبيقول لها ميا، وبيقول ميا النهارده لطيفه جدا، الطف فتاة انا شفتها في حياتي، انها مثيره. وبعدها ميا بتساله مش احنا متزوجون؟ فبيقول لها اكيد. فبتقرب منه اكتر، فكانج بيتكسف ونبضات قلبه بتبدا ترتفع. فميا بتفرح جدا. وبعدها كانج بيسالها هل هي قبلت شخص من قبل؟ فميا بتتكسف وبتعرفه ان اول قبلة كانت بالنسبه لها كانت معاه هو وبس، لانها حابه تكون معاه. فكانج بيفرح جدا وبيتكسف. فميا بتكتشف اللي قالته وبتحاول تهزر وبتقول انا كنت بهزر معاك، ولكن كانج بيكون قافشها. وتاني يوم كانج كزوج اصيل يا صديقي بياخد اكياس الزباله وهو نازل، ولكن ميا بتوقفه وبتعدله الكرافتة. فبيتأثر وبيفرح لان ميا بتهتم بيه، ولكن بيسرح في اشيائها المميزة. فميا بتاخد بالها وبتقرص عليه وبتقول له ما تبصش عليا يا منحرف. بعدها بتقرب منه وبتحضنه وبتقول له خلي بالك يا عزيزي. فبيتكسف وبيقرب منها علشان هو كمان، ولكن ميا بتبعده وبتقول له خلاص. فبيتصدم. بعد كده روح لكانج وميمي وهما بيكونوا في المكتبة وبيرتبوا المكتبة، وكانج بياخد نفسه. فميمي بتشكره لانه ساعدها كتير وفضل جنبها. بعدها الاتنين بيبدأوا ينظفوا الفصل وهما قاعدين بيفتكروا ذكريات الابتدائية لما كانوا بيعملوا نفس الشيء مع بعض. في الوقت ده تكون متضايقة جدا لانها بعتت رسالة لكانج وهو لسه مردش عليها، وبتكون ماشية في المدرسة ومرة واحدة بتشوف ميا وكانج وهما مقربين من بعض وبيستمتعوا بوقتهم. فبتتضايق وبتحس بالغيرة وبتقرر انها تمشي. ومرة واحدة فرشة كانج وفرشة ميمي بيخبطوا في بعض، فالاتنين بيبصوا لبعض. بعدها ميمي بتطلب من كانج انه يغمض عينه، فكانج بيتكسف وبيفرح جدا وبيغمض عينه وبيقرب من ميمي علشان يقبلها، ولكن ميمي بتمسح التراب اللي على راسه وبتقوله كان هنا في تراب. فكانج يعني بيتصدم وبيقول لماذا. بعدها بنشوف ميمي وهي بتنفض الفرشاة وبتكون هي محرجة وبتقول انا فشلت اني اقرب من كانج. بعد كده بالليل بنروح لكانج وهو قاعد بيفكر وبيقول هل ميمي عايزاني اكون حبيبها مش مجرد صديق الطفولة، وبيفتكر ذكرياتهم معا. في الوقت ده ميا بتيجي وبتكون معاها مشروب ساخن وبتعرفه ان هي مش جايلها نوم، فهتقعد تتكلم معاه شوية. وفعلا الاتنين بيقعدوا يتكلموا سويا. وبعدها ميا بتسأله هل الامور بينه وبين ميكي جيدة نوعا ما؟ فبيتكسف وبيقول لها من الممكن. فميا بتتضايق اكتر وبتتعصب وبتقوله انت كداب. فبيقول لها لا اكيد انا مش كداب، وبيعرفها ان الاسقاط النجم هيحصل بعد ثواني. وفعلا بعدها الاتنين بيقعدوا يتفرجوا على النجوم اللي بتظهر بالملايين في لحظات. بعدها ميا بتكون محرجة وبتطلب من كانج انه يناديها باسمها الاول. فكانج بيتصدم وبيكب المشروب لان ده معناه انهم هيبقوا زوجين حقيقيين، وبيتوتر وبيقول لها ليه هو انت محرج يا فتى؟ فبيتضايق وبيقول لها لا. فبتعرفه ان معنى اسمها الاول هو النجمة البيضاء، وعشان كده عايزة تسمعه منه يناديها باسمها الاول، وغير كده علشان يكسروا الحجوز اللي بينهم ويقربوا من بعض ويبقوا زوج وزوجة ويتعرفوا على بعض اكتر ويهتموا ببعض. وبتطلب منه انه يناديها باسمها الاول، فبيكون متوتر ولكن بيناديها باسمها الاول. فكانج بيكون مكسوف وبيقول لها اسمك رائع، وبعدها بيقول لها انت الامر، ولكن ميا بتمسكه وبتطلب منه انه يناديها مرة تانية وبتكون محرجة جدا. فكانج بيتفاجئ وبتقول له احنا متجوزين لازم تناديني باسم الاول. فبيقول لها تمام وبيناديها باسمها. فبتكون محرجة جدا. فميا بتعرفه ان هي حاسة انك انت بقيت اهم شخص في حياتي. فكانج بيعرفها ان هو كمان من الممكن انه يكون واقع في حبها. فالاتنين بيتصدموا لانهم اعترفوا بالحب بطريقة غير مباشرة. بعدها ميا بتتكسف وبتجري على اوضتها وبتقول له انسى الامر تصبح على خير. بعدها بنشوف ميا وهي في اوضتها بتكون محرجة جدا
وقاعدة بتفكر في كانج وقلبها بينبض بسرعة. في الوقت ده كانج بيكون هو كمان قاعد بيفكر في ميا وقلبه بينبض بسرعة. تاني يوم في المدرسة المعلمة بتعرفهم ان بسبب اختبار والتدريب على الزواج فدرجاتهم في باقي المواد نزلت جدا، فعشان كده هيعملوا اختبار الايام الجاية، فالمفروض يستعدوا ويذاكروا لان الاختبار ده هيكون صعب على الطلاب، واللي هيقدروا ينجحوا فيه فالدرجات هتتضاف لدرجات اختبار التدرب على الزواج. فكانجي بيتصدم وبيقول من الواضح ان ميا افشل طالبة في المدرسة ودرجاتها زي الزفت، ازاي هقدر اخليها تنجح في الاختبار ده؟ لان المعلمة قالت ان الاختبار ده درجاته هتتضاف للتايمر والتدريب على الزواج. وبيقول في الحالة ديت روكي وميمي هيتفوقوا علينا بدرجات عالية، مستحيل يحصل كده. وبيتخيل ان ميا هتعاقبه عقاب شديد جدا عشان سقطوا في الاختبار. بعدها كانجي بيسمع اصدقاء ميا وهم بيقولوا لها انهم هيروحوا النهارده الكاريوكي ويستمتعوا بوقتهم، فميا بتعرفهم ان هي كمان هتيجي معاهم. فكانجي بيتصدم. في نهاية اليوم ميا بتكون مع كانج وبتعرفه ان هي هتخرج النهارده في الكاريوكي وهترجع متأخر. فكانجي بيتضايق وبيقول لها مش لازم تروح النهارده، فبتعرفه ان هي هتقابل اصدقاء الطفولة الشباب ولازم تتعرف عليهم. فبيقول لها لا، فبتقول له هو انت بتغيري عليا يا بطة؟ فبيقول لها مش كده، بس علينا اختبار ولازم انت تذاكري علشان تنجحي. فبتقول له بعدين انا لازم اروح. فبيقول لها بس انا لو طلبت منك انك ترجعي معايا للبيت هترضي؟ فميا بتتوتر جدا وبتقول له اكيد يا غبي، هم اصدقائي، ممكن اعتذر وارجع معاكي البيت. فكانجي بيفرح وبيمشي. بعدها ميا بتكون قلبها بينبض وهي بص على كانجي بكل حب. وفي البيت ميا بتكون قاعدة بتزعق لأن كانجي مديها شوية مسائل صعبة جدا وهي مش عارفة تحلها. فكانجي بيقول لها لو فضلت كده انت مش هتحلي وهنسقط في الاختبار. وبعدها بيشجعها انها تحل الأسئلة وانه هيفضل جنبها. فبتتعصب وبتقول انت عايزني انجح في الاختبار ده علشان تكون مع ميمي صح؟ فبيعرفها ان هي غلطانة وانها تذاكر. فبتقعد تلعب بالقلم بالسنون ومش بتعرف تحل اي أسئلة. بعدها بيتصدم لما بيلاقي ميا بتقرب منه وبتعرض عليه انهم يعملوا شيء مميز جدا احسن من الدراسة بكتير. وبتبدأ يا صديقة ميا تقرب من كانج. فكانج بيتصدم وبيكون متوتر جدا وبيتكسف لان ميا يا صديقي حرفيا صاروخ ما يترفتش، وبيكون سرحان في جمالها وبيكون خلاص، ولكن بيوقف نفسه وبيقول لها انت لازم تذاكري علشان تنجحي. فبتتضايق وبتقول له تمام. بعدها كانج بيبص على الورقة بيتفاجئ انها حلت كل الاسئله صح وبيقول لها. فميا هي كمان بتفرح وبتكون مش مصدقه انها حلت كل الاسئله بطريقه صحيحه، وبتقول له اكيد انا ممتازه يا ابني، انا عبقريه. وبالليل ميا بتكون فرحانه جدا لانها اخيرا خلصت مذاكره، وكانجي بيشجعها لانها ممتازه جدا. فبتقول له عيب عليك، ده انا عبقريه. بعدها بتشكره على الكلام الجميل ده وانه فضل جنبها، وبتقرب منه وبتقول له هو انت قلبك بيدق بسرعه؟ فبيتكسف وبيقول لها لا اكيد. فبتقرب منه وبتبدا تلمسه يا صديقي. فالواد عين قلبه بيكون هينط من مكانه وبتقول له هو انت وقعت في حب صح؟ فبيحاول يبعد عنها ولكن ميا بتتضايق وبتقول انت شخص عنيد. فبيقول لها مستحيل تفوز عليا. فبتقرب منه وبتقعد في حضنه وبتقول له هو انت كده قلبك بينبض بسرعه؟ فكانجا حرفيا بيكون متسحر في جمالها وبيعرفها ان هي مش هتفوز عليه وانه قلبه مش بينبض ليها. فبتتضايق وبتقرب اكتر وبتترفع في المستوى وبتقول له قلبك بينبض كده؟ فبطنه حرفيا بيكون قلبه هيتفرتك 100 حته ولكن بيتماسك. فميا بتحضنه وبتقول له انت اغلى شيء في حياتي، انتبه واستمع لي يا روحي. وبتطلب منه انهم يفعلوا بونجا بونجا سوا. فكانجي بيتصدم وبيحاول يبعدها وبيوقعها على الكنبه وبيقول لها وبعدين معاكي. فبتضحك وبتقول له انا سامعه نبضات قلبك اهو. بعدها ميا بتتكسف لان كانج قريب منها جدا وبتطلب منه انه يبعد عنها ولكن لا، ده بيبدا يلمس وشها بلمسات خفيفه. فبتتكسف ولكن بطنها مره واحده بيتعب وبينزف من مناخيره. وبعدها ميا بتقعد تضحك عليه لانه شخص جبان جدا. فبيقول لها اسكتي. فبتقول له هو احنا لو وصلنا للمرتبه الايه هل من الممكن انك تغيرني يا كانج وتختار ميمي؟ فبيعرفها ان هي شخص مميز جدا بالنسبه
بالنسبة له، وإن وجودها معاه هيخليه يحصل على نقط كتير، وإنها أنجح شريك ليه تكون معاه فمستحيل يغيرها. فبتفرح جدا من كلامه وبتكون دايبة في يا صديقي. وتاني يوم بنشوف كانجو هو قاعد بيفكر في ميا وباله مشغول بيها، وبيحاول يناديها باسمها الأول لما بتقرب منه، ولكن بيكون ما عندهوش الجرأة. بعدها ميا بتحضر الفطار، وبعد كده كانجي بيكون قاعد بيبحث في مواقع البحث ازاي ينادي حبيبته باسم الأول. فصديقه بيجي وبيقول له من الواضح انك وقعت في حب ميا يا صديقي، هو انت مش واخد بالك؟ فبيقول له انت غلطان في الموضوع، وبيتهرب منه وبيسيبه وبيمشي. ولكن صديقه بيفضل وراه وبيحكي له على الشريك بتاعه ان هو بيحاول يستفزه ويقرب منه في الوقت اللي هو عايزه، اما هو مجرد تابع ليه، وانها هي مش بتهتم بيه، وان شريكه مش بيقرب منه غير بهدف انه يحصل على النقاط. في الوقت ده ميا بتبعت رسالة لكانجو بتعرفه ان هي مستنياه في البيت فما يتأخرش. فبيقول لها تمام. واثناء وهم ماشيين بيسمعوا خناقة ميمي وصديقتها، وميمي بتقول لها انا ما اعرفش ايه اللي حصل بس انا وقعت في حبك. في الوقت ده كانجو وصديقه بيكونوا سامعين اللي بيحصل ومصدومين ومش فاهمين الوضع، هو ايه اللي بيحصل؟ بعد كده صديقتها بتحضنها وبتعرفها ان هي هتفضل صديقتها الى الابد ومش هتتخلى عنها. في الوقت ده صديق كانج بيقول من الواضح ان الموضوع خرج عن السيطرة. بعد كده كانج بيكون قاعد تحت الجسر وبيكون قاعد بيفكر في كلام ميمي وبيكون مش فاهم هي ايه اللي بيحصل لها. بعدها بيفوق وبيتذكر ميا ووعده ليها انه هيفضل جنبها وانه يهتم بيها ويناديها باسمها الاول. بعدها كانج بيكون في البيت بيغير هدومه. مرة واحدة ميا بتدخل عليه فبيتكسف وبيقول لها انت بتعملي ايه هنا؟ فبتقول له بص على التنصيف، احنا بقينا المرتبة الثامنة، احنا اتقدمنا كتير يا كانج. فكانج بيقول لها بجد؟ فبتقول له اه، وبتحضنه وبتقول له انا مش مصدقه يا كانج، انا فرحانه لانك موجود في حياتي. فكانج بيقول لها اه وبيكون محروق جدا وبيقول ده خبر جميل جدا. وبعدها بنشوف ميا وهي بتنشف شعر كانج بعد ما خد دش وبتكون فرحانه جدا وبتقول له احنا بنتقدم، احنا بقينا في المركز الثامن. ولكن كانج بيكون مش مركز معاها وقاعد بيفكر وبيفتكر كلام ميا امبارحه لما قالت له انه يناديها باسمها الاول. فبيقول لها ميا وبيناديها باسمها الاول، فميا بتتكسف فبيفضل كانج يناديها باسمها الاول، فميا بتناديه هو كمان باسمها الاول، والاتنين بيبداوا ينادوا بعضهم باسمهم الاول وهم محرجين جدا. فميا بتقول له خلاص ارجوك وبتشغل مجفف الشعر عليه. وبعد كده ميا بتقرب من كانج وبتمسك ايده وبتقول له احنا فعلا متزوجون، انا بحب وجودك معايا. فبيتكسف وبيقول شكلي وقعت في هذه الفتاة الرائعة. وكمان يا صديق التايمر بيزيد وبيرتفع. بعد كده بنشوف ميمي وصديقتها بتتخانق معاها لان النتيجة طلعت وهي لسه في المرتبة 49 وبتتقدم ببطء. فبتعرفها ان هي مش مهتمية بروكي وان روكي بالنسبة لها زي اخوها مش حاسة بمشاعر اتجاهه. فبتعرفها ان هي لازم تقرب منه وتحصل على نقاط اكتر علشان ترتفع في المرتبة. فبتعرفها ان هي مش بتحبه وانها متعلقة بشخص تاني وانها نفسها تكون مع الشخص اللي هي بتحبه. فصديقتها بتبدأ تديها النصايح وانها تقرب من الشخص اللي هي بتحبه وتقبله. فميمي اول ما بتسمع الكلام ده بتتفاجئ وبتتكسف جدا. في الوقت ده احد الشباب بيلعبوا كورة والكرة بتطير وبتخبط في راس ميمي وبيغمى عليها وبيودوها مكتبة الممرضين. وكانجا اول ما بيعرف بيجري على المكتبة، فصديقتها بتوقفه وبتعرفها ان هي بخير، عندها شوية صداع وانه يدخل يطمن عليها وبتديله بعض الحلويات اللي يديها لها، وفعلا بيروح لها. في الوقت ده ميمي بتكون قاعدة فصديقتها بتبعت لها رسالة وبتعرفها ان كانجا هيجي لها علشان يطمن عليها. فبتفرح جدا وبتعدل شعرها وبتحط الميك اب، وكانج فعلا بيجي فبتتفاجئ وبتبص له بكل حب. وكانج بيكون متوتر وبيسألها عن صحتها فبتعرفه ان هي تمام. وكانج بياخد باله انها في حد جايب لها نفس الحلويات اللي هو كان جايب لها وبيسألها مين. فميمي بتعرفه ان ده روكي فبيزعل لانه دايما بيوصل الرقم 2. وبعد كده ميمي بتقول له انا عارفاك من فترة طويلة فممكن اطلب منك طلب ما تتعصبش عليا بسببه. فبيستغرب وبيقول لها اطلبي. فميمي بتعرفه ان هي عايزة تتدرب معاه على التدريب الزواج ويعني القبلة. فكانجي بيتصدم وبيكون مكسوف جدا. فميمي بتتكسف وبتقول له مش قصدي، انت ممكن ترفض. فكانجي بيقول لها ليه وهو محرج. فبتعرفه ان هو شخص مميز جدا بالنسبة لها وهو المناسب، وبتعتذر منه لانها فرضت عليه شيء هو مش عايزه. ولكن كانجي
كانج بيكون محرج وبيقول لها ما عنديش اي مانع. بعدها ميمي بتقرب من كانج، فكانج بيقرب منها والاتنين بيقربوا من بعض يا صديقي، وكانج بيكون هيعلمها الطريقة، ولكن مرة واحدة بيسمعوا صوت في الخارج فبيجروا يستخبوا. بعدها صديقة ميا بتيجي وبتدخل وبتدور في العيادة، ولكن بتتصدم لما بتلاقي فتاة وشاب مع بعض فبتعتذر منهم وبتمشي. وبعدها بنشوف كانج وميمي وبنشوفهم مقربين من بعض، وكانج بيكون علمها الدرس.